أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية بأن تساقطات مطرية قوية محليا رعدية من 40 إلى 70 ملم مرتقبة بحول الله غدا الجمعة وبعد غد السبت بعدد من مناطق المملكة. وأوضحت المديرية في نشرة إنذارية من مستوى يقظة برتقالية أن هذه التساقطات المطرية ستهم عملات وأقاليم ورزازات تنغير الحوزة الرشيدية ميدل تارودانت ابتداء من 6 مساء يوم الجمعة إلى غاية 6 مساء يوم السبت بحول الله.